عليكم متتبعي قناتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بصحه جيده واحوال جيده. كما كتشوفوا معايا جاتني هاد الهديه لولدي. كتكون عباره على كادر وكتكون فيه واحد البلاصه كدير فيها البصمه ديال يديه ولا رجليه. قلت نبارطاجيها معكم حيت عجبتني بزاف، ويعني تقدروا تخدموها بكادر عادي، يعني ماشي ضروري يكون بحال هذا. انتم غتشوفوه دابا. كتجي معاه ديك واحد عجينه ديال البورسولين، وواحد بحال قلتي مدلك صغيور باش باش كتخدم ديك العجينه. كما كتشوفوا في الصوره. اولا خصنا نوضعوا العجينه في الماء، الماء السخون باش تطلق لينا شويه تجينا سهله في الخدمه. انا ديجا درت الماء يسخن ودرتو في واحد الطاسه هكذا باش نديرو فيها. أه تقريبا خليتها واحد 2 دقائق هكاك حتى طلقات، يعني كنقيسها بيديا حتى حسيت بانني تجيني سهله في الخدمه. من بعد عاد حيدتها. من بعد كما قلت لكم، تقدروا هاد الفكره هذه تخدموها يعني بكادر عادي، ماشي ضروري يكون عندكم بحال هذا. تاخدوا غير كادر يكون يعني قديم، يعني ما كتستعملوش. تقدروا ديروا ليه واحد الفاصل هكا، تقسموا تقريبا المهم الكادر على جوج، ديروا له شي حاجه هكا في الوسط باش تخلي تكون له سباس فاش ديروا التصويره ديال الوليد ديالكم، والسباس الاخرى فاش ديروا هاد العجينه هادي باش تطبعوا ليه اليد ديالو ولا الرجيله. المهم نتوما اللي بغيتو. والعجينه يعني الا بغيتوها يعني تقدروا تستعملوا عجينه السيراميك. انا ديجا خدمتها في القناه، نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. يعني راهي سهله بزاف ورخيصه، يعني ما فيها شي حاجه يعني اقتصاديه. كما كتشوفوا شاط لي واحد شويه حتى في الطبيغ. غطيته مزيان حيت دغيا دغيا كتنشف العجينه. كما قلت لكم العجينه دغيا كتنشف. المهم خديت البصمه ديال اليد ديال ولدي. ما عرفتش واش كتبان لكم مزيان ولا لا. المهم حيت الوليد باقي صغيور، جا صعيبه بشويه باش نبصمها في البلاصه. يعني نتوما تقدروا تخدموا مع وليداتكم كبار شويه. صراحه غادي يجيهم عمل يدوي، يعني غادي يعجبهم يجيهم ساهل، يعني يستمتعوا حتى هما، يعني يصاوبوا شي حاجه ديالهم تبقى ليهم ذكرى ديال الطفوله ديالهم. كما قلت لكم خديت هاد الارقام هادو النيت ديال ولدي اللي كبر، الارقام والحروف. خديت كتبت السميه ديال الطفل ديالي في واحد الجانب، والجانب الاخر درت فيه التاريخ ديال الازدياد ديالو بهذه الطريقه هذه. صراحه عجبتني هذه الفكره، قلت نبارطاجي معكم. يعني ماشي ضروري يكون عندكم بحال هاد الكادر هذا، يعني تقدروا تخدموهم بحاجات بسيطه غير بكادر عادي. واحد الجهه ديروا فيها الصوره ديال الطفل ديالكم، والجهه الاخرى ديروا فيها البصمه ديال اليديده ديالو والسميه ديالو كما درت انا التاريخ ديال الازدياد. كيجي سوفونير زوين، كيبقى يعني تحتفظوا به كديكور. وكما شفتوا عندي هاد الحجرات هادو زدت بهم هاد الاضافه هادي فوق العجينه. وخديت المهم عندي دوك اللوريدات وهاد القليبات هادو بساطه. المهم خديت يعني داكشي اللي عندي هو باش زينت. خديت هاد لا بانتور اكريليك، قلت نجرب نشوف كي غتجي درتها في البلاصه ديال البصمه ديال اليد باش تعطي شويه د اللمعان باش تبان شويه في الديكور كما كتشوفوا. ومن بعد خديت واحد الجليتر عندي ها هو هذا. يعني نتوما خدموا غير بالحوايج اللي عندكم، انا عطيتكم الفكره وانتوما كل واحد يبدع بالطريقه ديالو يعني وباللوازم اللي عنده. ماشي ضروري انك تمشي تشري شي حاجه ولا غير بالحوايج عندنا في الدار، غير
شي حوايج خدام ما كنستعملوهمش تقدروا ديروا ليهم اعاده تدوير. كيما شفتوا خديت هاد اللصق هذا، يعني تقدروا نتوما تستعملوا اللصق ديال الشمع. انا ما خدمتش به، خدمت بهذا. لصقت به، المهم غادي نلصق هاد الوريدات هادو، هاد القليبات هادو اللي بالساتان. غير يعني طريقه عشوائيه، يعني ما عنديش شي ديزاين ولا شي حاجه، يعني لصقتهم غير بشكل عشوائي كما كتشوفوا، غير باش يزيد لي واحد المنظر زوين في الكادر. عندي هاد الوردات هادو حتى هما، حتى هما غادي نلصقهم في نفس البلاصه، يعني غادي نجيب غادي نحط داكشي كله في واحد الجانب هكا ديال الكادر. بهذه الطريقه هذه. وعندي هاد سكوتش هذا اللي في اللون الازرق، فيه بحال الجليتر، حتى هو غادي نزيد به بعض الاضافات. أه صراحه صعيب باش يتحل، حيت خصني نحيد ليه هاد اللصقه ديالو عاد باش نلصقو. عذبني بزاف عاد باش كيتحل. يعني انا كنعطيكم الفكره، وانتم كل واحد يبدع بالطريقه ديالو. صراحه صعيب باش يتحل، لانه فيه ديك البلاستيك رقيقه بزاف. من بعد كنزيد واحد الشريط في الجهه الاخرى. ومن بعد كنزين حتى الجهه الاخرى اللي غتكون فيها الصوره، كنزينها حتى هي باش ما تبقاش كلها في اللون الابيض هكذا. كنلصقها في الوسط بهذا الشكل هذا. يعني نتوما خدموا بالحوايج كما كنقول لكم ديما، غير الحاجه اللي عندكم متوفره تقدروا تبدعوا بها وتخدموا بها شي حاجه، يعني ماشي ضروري تمشي تشري الحاجه على ود انك باش تخدم، غير بحوايج بساط وصافي. هما غادي يعني تقدروا تخدموا بهم حاجه زوينه وديكور لداركم. ولصقتهم يعني غير في الجوانب هكا كما كتشوفوا. ووضعت هاد القليبات هادو ديال الساتان، يعني كانوا ديجا عندي متوفرين. كيجي الشكل ديالو بحال هكا. ودابا غادي نزيد عاوتاني واحد الاضافه، غناخد ديك لا بانتور اكريليك. وغادي نحاول نضعها في الاسم اللي كتبت بالحروف بهذا الشكل هذا، يعني غير باش يزيد واحد اللمعه، تكون فيه واحد اللمعه باش يبداو يبانوا الحروف بهذه الطريقه هذه. يعني غير خفيف خفيف، يعني ماشي ضروري تعمر البلاصه بالصباغه، يعني غير باش يعطي شويه ديال الظل لهذوك الحروف اللي درت بهذه الطريقه هذه. والارقام حتى هما في الجهه الاخرى.
كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي. انا زدت ليها شويه ديال الجليتر في الازرق كما كتشوفوا، ولكن صراحه ما عجبنيش. كون غير خليتها كما كانت قبل. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش لايك الفيديو